نخرج ناكل مرة كاع، مرة في السيمانه، مرة في الشهر على برا. من حقك، ولكن تضربي واحد. صافي، لا انت جبتك مرا، عجني ودلكي وطيبي لي ناكلو ماكله الدار. من حقك، ولكن انت ترصي واحد 4 سنين ولا 5 سنين ديال الزواج، ماشي لا، انت لا، يلاه. بزاف. يلاه باقا جديده، غنبقى نخسر عليك انا الماكلة في الزنقه. ترصي معايا واحد 5 سنين د الزواج وتولدي معايا واحد ثلاثة د البراهش بخنونتهم، ديك الساعة نبدا نخرجك على برا، نبدا نضمن راسي. وراه انت حتى ملي يلا. غتولدهم راه ما بقيتيش غتقدر تعيش. اه. راه خاصك تعيش قبل ما تولد الدراري، راه ملي كيتزاد الدراري راه صافي، راه نسى شي حاجة سميتها الخروج. لا لا، ما غتولي ديك كاين الساعة باس. كحاضر خنونتهم déjà، خاصك تمسح. لا لا، ما كاين باس، كاينه الخدامه، كاين كلشي نجيبو، ما تخافيش. عاد ترصي معايا، بدا رصي معايا انت. ها هو دابا تيقول لي نلقاه، هو ما باغي يجيب، هو دابا كيقول لي نلقاه، فين غيجيب شي خدامه؟ غتجيب لها الخدامه. لا لا لا. علاش ما تريحش المراة؟ نقدر نجيب لها خدامه في حاله الا كانت غتسوس مثلا، خرجت لامط ولا تخرج شي حاجه. اما هي داخل الكوزينة ما غاديش مثلا، ماشي داخل الكوزينة باش غطيب لينا شي فيل معمر ولا بسطيله، راه غطيب لينا المرقه ولا غطيب لنا شي حاجه، داكشي اللي قسم الله. خويا، نبقاو عايشين بالمرقه؟ ولا غطيب مثلا من غير مرقه وشي شي شهيوات ولا شي حاجة بحكم مثلا انا اللي عليا نعمر لك الثلاجة من هذه الناحيه، اما من ناحية الخدامة اللي كنت خويا، دابا مثلا انا دابا خدامه، دابا انا خدامه، انا خدمت. علاش خدمت؟ باش نتهلا في راسي، نقي راسي، نمشي مرة مرة عند كوافوره، نصايب شعري، مرة نمشي للحمام نتحمحم، نقاد، ناكل، نشرب، نشري اللي بغيت. دابا هادشي كامل رغم انه انا ما منقصني بابا حتى خير، يعني بابا ما قالش لي خدمي، بابا كاع ما غاديش نخدم كاع، كيقول لي بركي في دارك، مش غديري بالخدمه. ولكن انا بغيت نخدم باش نزيد شي حاجة فوق من مصروف بابا، يعني تكون عندي شي حاجة زايده. يعني هادشي كامل نجي انا نضربه في ال zéro، ياك؟ ونبرك في الدار ونقابل العجين والدليك والدراري وجري والخنين ونمشى، لا ما نخرجوا ما ندورو ما الزواج راه فيه وفيه، ما فيش غدار دابا انت والعجين نهار والولاد غتزوج والدليك. غتزوج بها غتعاقبي تخرجيها ولا لا؟ ضروري غنخرجوا، راه ضروري، ما غاديش نبقاو مقابلين الدار. انا راه حاليا دابا بوحدو ديما خارج، ضروري غنخرجوا مرة مرة. غتخرجي المراة؟ فين كتخرج؟ فين كتخرج؟ كنخرج، كنسافر، كان ديما. lavage بعدا ديالك ولا غير خدام مع الناس؟ ديالي، عندي طوموبيل الحمد لله بخير. شوف، من الناحية المادية راه ما تهضريش شنو معايا من الناحية طوموبيل عندك؟ عندي داسيا. داسيا. باقا في الطريقة ياك؟ لا لا، داسيا خالتي. باقا في الطريقه؟ لا، ما كاينش طريطه، لا. هنا هي السانديرو؟ لا، عندي سميتو لوغان. داسيا لوغان. شحال شريتيها؟ آه، 10 ونص. هي ديك ثمانية، هي ديك، زادوا عليك عام نص نص، تقولبتي فيه. ايوا، شحال كتش ال salaire دابا الشهر تقريبا شحال؟ ما كاينش شهر، كاين المدخول اليومي. اليومي، اليومي شحال تقريبا؟ هادشي اللي قسم الله، ما غاديش نقولوا. تقريبا. oui، كاش غادي نقولوا، ما فهمتي، هذاك الشيء اللي قسم الله على حساب. عادي، شنو فيها؟ هذا عادي جدا. ولا ال salaire ديالك واش نقدر نعيش معاك به ولا لا؟ نقدر نقول لك ولا حاجه. غنحتاجو نبقاو في الكرا ولا شي حاجه؟ بالله تقدر نقول لك حاجة وحده. مثلا. دير 50 درهم طوموبيل. دابا لا جاوج طوموبيلات عندك مثلا او لا ثلاثه، نديرو حنا حتى اربعه، عندك 200 درهم في النهار. بالنسبة لك انت 200 درهم دابا زعما راها فلوس. 200 درهم فلوس عادي. حنا والدين. شنو ال 200 درهم؟ شنو؟ ما فهمتش واش قالت لك، ما مشى لي راس الخيط. قالت لك زعما كتدخل 200 درهم في النهار، واش 200 درهم فلوس؟ انا انت كتدخل 200 درهم في النهار؟ كنقدر ندخل 200، نقدر ندخل اكثر على حساب النهار. السبت والحد راه كندخلوا اكثر، فهمتي؟ غير ما بغيتش نقول شحال كندخل. كيفاش انت lavage كتدخل 200 درهم في النهار؟ لا، نقدر ندخل اكثر من 200. راه احساس مر الدنيا راه كتدخل 1000 درهم في النهار. اكثر من 200. انا عطيتها مثال. اه. انا عطيتها غير مثال، بحال دابا باش نعطيك واحد المثال الفقيه، في ايام الشتاء كتكون الخدمة قليله. حتى ال projet تاخذ فيه 200 درهم؟ في النهار. في النهار، حتى النهار كله تخص في الطوموبيلات 200 درهم؟ لا، اكثر من 200 درهم. شحال؟ كتكون ما بين ديك 600 حتى 400. هذا نتغسل بالبول ما عندوش lavage. الا بغيتي نوريك باينة. من الشرجم، نوري لك من الشرجم. راه باينة غير خدام معاهم، راه ماشي. تغسل بالماحيه، ما هو عنده شي lavage. على اللي عنده lavage 200 درهم في النهار. والله سيدي انت كاينه 200، انت كاينه 300. واش كتغسل الطوموبيل ولا الروي؟ على حساب، على حساب، على حساب. راه شوف، وريني نوض نشوف هاد lavage. بلاتي، والله سيدي تنوري لك. راه هذاك الكارديانات راه النهار كيطلع، كيسالي النهار ديالو كيلقى عنده 100 درهم، 150 درهم. انا ما بغيتش نقول الثمن المحدد. راه نشوف هاد lavage، وريني نشوف. بلاتي. اجي هنا، فين مشيتي؟ فين مشيتي؟ بلاتي، انا نوريك غطو. انت فخي نقلب كاميرا، بلاتي، كيبان لك افخي؟ شنو داكشي؟ كيبان لك؟ شنو داكشي؟ كيبان لي مرميل. لا، كيبان لك la terrasse؟ بان لي برميل يقدر. ها انت la terrasse. براكه الفقيه، كتبان بحال براكه الفقيه. براكه ياك، براكه، براكه في القص ديالك. La terrasse، la terrasse. راه العيني. مالها la terrasse؟ هي اللي كتغسل فيها. لا، وريتك la terrasse حيت lavage كاين لتحت، lavage خصني نبغي نوري الكاميرا، خصني نهبط. هذا راه عام خرجتي يوم الكوزينة وكيغسل. ديرينا واحد الافارقة تنعرفهم في كازا، وحق الله واحد الافارقة في كازا مخرجتي جو من الكوزينة وتيغسل الطوموبيلات، كيغسلوا مع نهار الاثنين والثلاث، لا اربعة، كيدوز القيد ما كيخرج. لا لا، ما كلاتي ولا والو، لا lavage مجهز داكشي. واش زوين. lavage، lavage نيت يعني lavage معترف نيت. به. دابا lavage فين نيت دابا. بلاصة في جديدة اخويا؟ فين بلاصة في جديده؟ بحال المطار. حي المطار، فيه داك الشيء. بحال المطار، في حي المطار، فين البلاصة؟ انا في حي المطار عمرني شفت شي حاجة بحال هكاك. انا دابا في حي المطار، دابا ساكنة في حي المطار. خلي، ما بغيناش. انا كنشوف لافاجات كي دايرين، lavage نيش، ماشي هاد lavage اللي داير بحال البراكه ومغطيه هكاك. ماشي براكه هذيك، راه انت ما شفتيش مزيان هذاك la terrasse يعني الفوق ولكن ديالو. lavage اخويا راه تيكون بحال كراج كبير. انت ما تفهميش في لافاجات، ما تفهميش فيهم. موبيل شي حاجه، ماشي lavage مبني بالقصدار من الفوق. ماشي قصير هذاك باينة. la terrasse. ما كيجيوش عندك الناس بزاف، عمرني قلت 200 درهم. وكل نهار ورزقو، دابا ما عندناش مشكل في الفلوس ولا في المادة ولا في شي. دابا حنا شوف، حتى خدمة ما كتعيب، غير هو اللي كتعيب. بغى يوصل. شوف، lavage راه ماشي ساهل، غير هو واش lavage professionnel ولا انت بالنسبة لك عا كديباني. Professionnel، professionnel، lavage professionnel. ولكن lavage professionnel ما يدخلش 200 درهم في النهار. وانا قلت لها انا شوف، ما عطيتيش ثمن محدد. هاكا. ما عطيتش ثمن محدد لان لا اي lavage في المغرب ما عندوش ثمن محدد، غير هي دابا ما عرفتش واش حقراتني انت ولا ما راه حقراتني. تصدقي واش انا واحد النهار عندك، واحد النهار كتشدي واحد الحاجة مثلا قليله، اقل حاجة غتقولها، ماشي غتقول 200 درهم. إيه، حيت انت قلت 200 درهم. حيت انت غتقول قلتي 200. 200 درهم النهار، 200 درهم النهار ما عمر ما يمكنش، ما يمكنش 200 درهم النهار. Lavage كتغسل طوموبيلات 200 درهم ما يمكنش. لا هو الفقيه ما فهمتينيش دابا، الفقيه ما فهمتينيش. انا قلت 200 درهم مثلا اللي كتشيط ليا، راه كاين الخدامه، كاين جوج خدامه، كاين البرودويات، كاين شحال من حاجه. ما قلناش شحال مدخول، شحال كتدخل. مثلا دخل، مثلا دخلتي 500 درهم ولا 600 درهم ولا 700 درهم، راه تحيد منها فلوس خدامه كياخذوا الثالثه، غتحيد منها البرودويات والموضوع، عرفتي شحال كياكل ديال الموضوع؟ الماء كدير ما عنديش. الماء كدير ديال البير؟ لا، ماشي ديال البير، ديال سميتو، ماشي ديال البير. ديال الدوله. اه، ديال الدوله. انا انت تغسل طوموبيلات بالماء الدوله؟ اه، وكنخلص في راس الشهر كنخلص. عرفتي علاش؟ حيت دابا اغلبية ديال الطوموبيلات ما كيبغيوش الماء ديال البير. اخويا اسمح لي، ما بيعه وشريه خاسرة نقول لك. اسمح لي، واش انا باش نخسر انايا قيامه ديال الفلوس وناخذ انا 200 درهم في النهار في lavage؟ ما يمكن لياش، ما يمكن لياش، اسمح لي. Lavage كله patron ناخذ 200 درهم، انت هو مولشي. انا موشي. ايوا. ولكن بخير الحمد لله، بخير فهمتي، من الناحية المادية بخير، اقسم بالله ماشي الا على بخير. بخير، تهضر على المشروع كمشروع، اما بخير راه غتعيش. مشروع راه خدام فهمتي، داكشي اللي جاب الله راه كان اللي قسم الله راه عايشين دابا راه به. انت كعيش بوحدك، ماشي هي كتعيش معاك مرا وولاد، فهمني، بوحدك راه غتعيش بخير. بحال دابا انا عايشه انا عايش بوحدي حاليا، عايش، شوف، ولكن عايش ملي بوحدي. غيتزادوك اقسم بالله ولاد كنخسر وغتزادك أكثر من مرا بغيت معايا ومصاريف مرا وولاد. و les couches والحليب واللبس وهذا، راه ما غتبقاش بخير، غتولي وعايش خاصك بوحدي، ديك 200 شوف. درهم كتفكر خاصك اكثر منها، خاصك تضربها في 4 في 5 في 10 باش يلاه تزيد فوق منها، باش يلاه تعيش واحد المراة واحد الشقله في الدار عندك، فهمتيني؟ وما يمكنش مثلا غتعيش غير مرتك بوحدها، راه دارك كاين عندك ماماك، عندك باباك، عندك اختك، غتبغي تدور معاهم، غتبغي تعطيهم، غتبغي تعطي لماماك، واش فهمتيني؟ ما غنكونش غير انا بوحدي اللي غتعطيني، غنشوف لا ال salaire ديالك بوحدي، راه ضروري غتمشي عند ماماك تدور معاها، تدور مع باك، تدور مع اختك الصغيره. راه ما يمكنش 200 درهم النهار اولا 200 درهم نص نهار غتعيشك، راه ما غتعيش. عايش بوحدي اقسم ودابا بالله. أختي كنخسر كون غير فلوس أكثر من كانت كنت مزوج. شحال هادي، دابا راه العيشة غلات، راه حتى حاجة ما بقات رخيصه، ولا كلشي غالي، كلشي صعيب، فهمتي؟ راه بزاف الناس دابا كيوحلوها في الكرا، كاين اللي عايشه في بيت، واخا تكون عندك دارك عايش معاه وهذا، راه العيشة غلات، 200 درهم راه ما دايرة حتى شي حاجه. دابا انت انت عندك projet ات، عندك كنتي خدام على شي projet ات ولا غير projet واحد؟ فين هما ال projet ات الاخرين؟ كان عندي projet سديتو، كان عندي projet اخر. ديالاش؟ كان عندي salle des jeux. مزيان، وعلاش سديتي؟ ما خدمناش مزيان؟ كاين شوية صداع. هاكا جاوك الشكاوي. شكاوي تا الجيران، ما فهمتي، الجيران احترمتهم وداكشي وسديتو. كريتو محل، كريتو لواحد داير فيه الومنيوم. مزيانه، يعني كيجيك داك الكرا ديالو. اه كاينه. يعني ما عندكش 200 درهم، عندك كرا مدخول اخر. هادشي هضرت عليه انا، قلت لها من الناحية المادية راه ما كاينش مشكل، انا دابا حاليا راه كنخسر فلوس اكثر من كون كنت مزوج. كون كنت مزوج كنت مزير راسي، دابا كنخسر فلوس، دابا راه ديما خارج، ديما كندور، ديما خارج، ديما كنمشي شي بلايص، ديما باش ديك الصراحة ديما عين ديال ديما داير، فهمتي؟ كاينش مشكل، رياش يعني في الدار. كتمشي تسكر ولا؟ لا ما كنشربش. Red Bull. Red Bull. كيعجبني واخا. الحوات. واخا، وبالنسبة دابا انت شنو المشكل ديالك؟ المدخول الحمد لله كاين، شنو ما اتفقتيش معاه انت؟ فاش ما اتفقتيش معاه؟ جاني واحد موافقي. ها؟ واحد مو. مالها؟ كيقول لك خد جن وما تاخدش واحد مو. كيفاش واحد امه؟ كيفاش واحد امه؟ ما فهمتش. كيكون هو عند مو تكون صعيبه. هو اللي عند، انت اللي عند امك؟ بوحدك؟ لكن اختي. كاين اختو. اختو واختو، ولكن هو كيبقى هو دري بوحدو. وشنو اللي خايفة منه انت؟ شنو نقول لك الفقيه، ما عرفتش. ومناش خايفة الزعتر؟ قلت لك الفقيه هو دابا واحد مو. كيفاش واحد مو؟ كنعرف انا واحد الله. واحد مو تيقول لك تاخذ جن وما تاخذش واحد مو، تيكونوا يا اما هما تيكونوا مراض، يا اما امهم تتكون متسلطه، المهم شي حاجة بحال هكا. مرا. حنا باقي ما درنا والو وحكمتي علينا وما فهمتش. من حقي يحكم عليك، ما كنعرفكش. ما عرفتش. من حقي انا باش خاصني نقلب على عيشه اللي نعيش فيها وانا مرتاحة، ماشي نبقى انا ناعسه وتنخمم، فهمتي؟ انا باقا صغيرة، باقا ما شفت ما تشوفت، يعني باقي ما فاتت عليا الكار، يعني باقي من حقي نتمنى، من حقي نهار اللي يوصل 25 عام ديك الساعة مبقيتش نتشرب صافي، فديك الساعة نقول لك اللي جا مرحبا، ماشي اللي جا مرحبا. هذا هو الخطا، هذا هو الخطا اللي كديرو، هو الخطا. باقي اصلا 20 عام باقي ما كملتهاش، باقي 20 عام ما كملتهاش، من حقي نتشرب. من حقك، الراي ديالك يحترم. الفقيه، الفقيه. نعم. اسمح لي صراحة باش نجيك من الاخر، انا عندي نيشان، هاد البنت راه ما عجبتنيش. علاش؟ صراحة انا ما فيها بزاف ما ديال الشروط، فيها بزاف ديال ما عجبتنيش، فهمتي؟ هذه ما دخلش على نية ديال الزواج وباغا تستر، فهمتي، تستر راسها، باغا المادة، باغا لا. اللي يكون الا لقيت شي واحد اللي فيه باغا فيه حكيمي. داكشي اللي انا ارتاح ليه، راه بطبيعة الحال غنقول اه. بروفيسوره. ما ارتحيتش لك حيت من الاول حسيت بك فيك الكذوب، فيك باينة فيك بروفي الكذوب، باينة باينة بروفيسوره باغا ت profiter. لا. المهم فقير انا والله بقيت اسمح لي وما عجبتهاش، وحتى انت اسمح لي يا اختي. كون كنت كاع ما نطلع ال live انا باش نقلب، راه عطا الله هنايا في اييه، ولكن انت بروفيسوره ما كاينش فيها مزح. واش انت منين السيد قالك 200 درهم تدخل 200 درهم، قولي لي اللهم لك الحمد. بقي واش انا ولادي غنبغي نلبس ولادي، نبغي نقيهم، ما نخليش ولادي انايا انت ولادك واش انت حالتهم. غتلبسيهم؟ راه راه انا ما غنلبسهم. يمكنش. راه هو انا قادر. خاصني نلبس، خاصني نتقاد، انا خاصني نتهلا في راسي، انا خاصني وا 200 درهم ديالها في السيمانه، ماشي 200، نقويت 200 درهم في السيمانة ديالها باش نمشي عند كوافوره. وراه باش كاين اللي نتحمل، كيدخل باش نقرا. وراه كاين اللي كيدخل 70 درهم وعنده ستة الاولاد. وهذاك راه هذوك راه ما كيخموش. ومع اللي هذوك فيهم عندهم كلهم لابسين، أنا كلهم بخير. حاضنة والرزق راه بيد الله، الدراري الرزق راه ولد بيد ولد الله. ولد ومساكن، في الاخر كتلقاهم كيطلبوا في الزناقي. واش انا ما كنشوفهمش دراري صغار ساكن واش حنا خدام هو ب في 70 درهم البلاد كلشي عنده وكيطلب في فلوس؟ راه ما كاينش. الزناقي، ولا ولدو هاز الشكلاط كيبيع فيه. راه ما باغاش هاد ولادي نوصلهم هاد الحالة ديال ولدي يخرج يبيع الشوكولاط ويمد يدو للزنقه. خاص ولدي نوفر ليه، نلقى باه يعني غيوفر ليه كلشي. انت راه ولدي هذاك، واش انا ما نوفرش ليه؟ علاش غنولدو اصلا ملي ما غنوفرش ليه وملي ما عنديش؟ شتي هادي الا تزوجتي بها غتلحقي تبعي فرعون الحبس، غتبعيه، ما كاينش فهم زعما، غتبعيه تونسي. غنقول أنا باش نكونوا واضحين، غتبعي فرعون، ها فرعون ضرب هذاك بموطور قتلو، وانت يا غتساطحك هادي بلا موطور. انا نقول تسطحك مع الزمان، انا تنقول لك وحق الرب العظيم هادي راه ما واحد انا نقول لك ما انت ما باغاش ما انت ما باغا تزوجي، انت شتي انت ما باغاش تزوجي، ما باغاش تحمدي الله وتقلبي على ولد الناس وتوكلي على الله. السيد خدام راجل تيجيب 200 درهم ديالو بالحلال، اشنو تتقلبي؟ وعنده مدخول اخر تيجيه، ولادو هذوك راه ما غاديش يلوحهم للزنقه، بطبيعة الحال غادي يصرف عليهم وغادي يكون معاهم. شنو المشكل انت عندك؟ واش غنقول لك الفقير، المواصفات اللي عنده هو في البنت ما لقاهمش فيا، داكشي اللي بغيت انا ما لقيتوش فيه. لا انا ما قلت لك والو، ما قلت لك ما لقيتش فيك شي حاجة، ما قلت لك حتى شي حاجة، ما قلت لك ما غير ما عجبتينيش، صافي جيت من الآخر. قلتي ما عجبتينيش، عجبتكش وما شنو ديال فهمتي الزواج. ما تبينتي لي باللي ما شوف انا تقلبي أنا على المادة محترمة قبل رأيك. المعقول، فهمتي، عندك انت هكا المادة سيدي. قبل المعقول. كون غا ما قلتيهاش انت، كون عصبرتي شوية. هي زربات وانت تزربتي بصراحة، باش نكونوا واضحين، انت كنتي عاد تكتمها شوية في قلبك، فهمتي، ما تزربش. لا هو الفقيه واش كتقول لك هادو ولادو غيخرج يطالبوا ولادو واخا غيبيعوا كنينيت. حسيتي بها، راه عرفتك حسيتي بها، عرفتك حسيتي بها، فهمتي. حنا والدينا راه ما عندهمش، والدينا ملي زادينا ما كانش عندهم، ما كانش عندنا الحوايج باش نمشيو للمدرسة، وما عمرنا بعنا كنينيكس ولا درنا ولا فعلنا، وديما فهمتي كيجيبوها من فم الصباع وكيعطيوها علينا باش كنمشيو باش كن. ما دابا راه دابا الحمد لله الوقت راه تطورات، راه اي واحد ولا عنده راي، حتى شي واحد مابقاش جيعان، راه كتخرج كتجيب الرزق. دابا هذا الراجل قابل عليه ولا لا؟ هو ما عجبشوش الفقيه، علاش غنقبل عليه؟ حتى هو راه ما قبلش عليه. ما قال لك والو، هو جاوبك لانه بنى على لا، السيم خويا. مرحبا. ما قبلش عليه، راه قال لي ما قبلش عليه، ماشي ديال الزواج. هو راه عز. بما انه حنا ما تفاهمناش في live، كيفاش غنتفاهموا في الحياة الواقعية الفقيه؟ اسمعيني، هو قالها بناء على واحد ردة الفعل، لانك انت وركتي عليه، ماشي قالها لانه وركتش هو عليه. وركتي عليه، قال ما وركتيش عليه. انا تنشوف كتوركي عليه، وركتي عليه، قال ما وركتيش عليه. واش انا تنشوف كتوركي هو عليه؟ ما يقدرش يدافع على راسو، يعني هضرتي عندي الحق، بما انه ما قدرش يدافع على راسو، ما قدرش يخرج هو من هاد الشيء اللي كنت كنقول، اذا انا عندي الحق. يعني يكون هو قدر هو يورك عليا، غنعرف انا عنده الحق وبلي انا اللي غلط. واخا. ولكن علاش انا غندافع على راسي ولا شي حاجة؟ بالعكس، انت اي واحد بغى يقول شي كلمة يعرف هذيك الكلمة شنو هو، فهمتي، يقراها مزيان قبل ما يقولها. ماشي غنبدا ندافع على راسي ولا حنا داخلين المحكمة راه ندافع على راسي. واخا باغي نسولك، انت بالنسبة للصداق ديالك شحال طالبه في الصداق ديالك؟ انا صداق؟ اه. صدق عمرني فكرت فيه الصراحة، داكشي بقى من السخاوه ديال الرجل. لا لا، قول نسمع. ما عنديش انا ما عنديش، ما كنقيمش راسي بواحد المبلغ مالي. لا. فهمتيني؟ خاصك تقيمي. لا، ما ضروري. ما انا ما كيسوانيش واحد المبلغ مليون، لا، مليون، لا، لا، ما شوف، 60,000، شوف. ما كتسوانيش. ضروري تقيمي صداق واحد ضروري، ضروري تقيمي ضروري. واحد السخاوه المبلغ. ديال الرجل. لا، ضروري الله يهديك تقيمي تبقى واحد شي حاجة المبلغ. الصداق ما غندويش فيها. وضروري ما الصداق. غندويش في الصداق، يعني كتبقى السخاوه ديال الرجل، واش فهمتيني؟ لا، خاصك ديال الرجل شحال غيعطيني في الصداق؟ هو الصداق مشروط في الشرع الاسلامي، مشروط انه صداق من حقي، يعني ما غاديش نجي انا نبدا نتشرط فيه شحال يعطيني. داكشي كيبقى السخاوه ديال الرجل، شحال ما عطاني قابله به. اهم حاجة عندي ما يعطينيش الصداق وانا نعيش في القهره والويل، ما يعطينيش، يعطيني الصداق ما يعطيهش ليا، يعطيه ليا ناقص، يعطيني غير 100 درهم، 200 درهم الصداق، ونعيش في واحد الحياة اللي زوينة، نعيش انا مرتاحة وفرحانه. راه هذاك حسن ليا من شي حاجة سميتها صداق واحد 2 مليون، في الاخر مشاكل وصداعات وتولي في الطلاق وفي الدراري. 2 مليون ما دير ليا والو، ماشي في الصداق. انا ما غاديش نقيم راسي بواحد المبلغ مالي اللي غادي نقول ليه لا عطيني القد والقد في الصداق، انا بغيت القد. كنسواش داك القد والقد، انا ما كنسواش. انا انسانه عندي روح، يعني انا ما يمكنش نقيم راسي بواحد اولا ندير واحد المبلغ اللي كيسواني، انا كنسواش داك المبلغ. الصداق كيبقى واحد المبلغ تيتعطى من عند الراجل كعربون ديال انه ديك السيدة راه باغية الحلال. سالينا. ما عمرني فكرت زعما شحال باغا نشد في الصداق. هادي راه كثار من مرة القباش. نقول لكم واضحين، واخا ما كاين باس. بغيت نسولك انت شنو هما الشروط ديالك؟ وانا ما شحال باش نجيك صراحة، القيمة بقاو بانوا لي شروط. صافي بقيتيش باغيها؟ ما عرفتش، انت باش بلا ما نبقاو نكذبوا على راسنا، باش فهمت، قلت لك اللي كاين، بلا ما نبقاو نكذبوا على راسنا، لا راني باغيها لا هادي لا هادي، باش نجيك صراحة ما كاين شي حوايج ما عجبونيش، ما فهمتي، تحرجت فيهم انا، شي حوايج تحرجت فيهم. بحالاش باش اللي ما عجبكش؟ هي حكمت على شي حوايج ما كاينينش هما اصلا. بحالاش مثلا؟ شنو اللي ما ضر، شنو يضرك؟ انا القضية ديال الولاد بغا يبقاو في الجوع، هذاك الشيء غيطلبوه، هذاك الشيء الفلوس ماشي ال salaire. قلت لك انت ولادك، واش انت مالك انت مصمك اصاحبي؟ انا ما قلتش لك ولادك انت، قلت لك خاصني وليداتي فاش غيتزادوا خاصهم يتزادوا في واحد الخير. بلا انت وهم راه عنده واحد المصروف ما يخرجوش. ماشي قلت لك انت ولادك بالضبط. وافقي. غادي يخرجوا يطلبوا، ما قلتش لك ولادك. من الدار تبين لك راه الخير موجود، من الدار الويفي راه fibre، راه 500 درهم في الشهر. الدار تبين لك. غنعيشوا بالويفي؟ واش غنعيشوا بالويفي؟ راه حنا كاع عندنا الويفي، واش غنعيشوا بالويفي؟ هاد النوع ديال العيالات ما تلاقش تزوج بهم هنا في اوروبا، حيت تشهى فيها شي نتفه وما غتلقى لا جهد. انا نقول لك تشهى فيها شي نتفه مزيانه، تنتفى وطيح فوق منها تتسخف. ولكن هنا في اوروبا لا درتيها احيانا المخزن خدام هنا مزيان. باش نكونوا واضحين، النوع ما تجيبهاش، ما تفوتش بها طنجه. علاش الفقيه مالي؟ واش ماشي من حقي نضمن لراسي مستقبل زوين؟ الضامن هو الله، ماشي زعما حنا غنضمن. هو راه قال لك ماشي غير ولا ما نمشيش نلوح راسي في العافية، انا عاد نبدا نبكي ونشكي انايا ما صدقش ليا. خاصني في الاول نعرف راسي فين حطيت رجلي. راه ماشي غادي نتزوج انا صدق، انا ماشي تزوجت داكشي اللي كان عندنا اللي معولين عليه غادي ان شاء الله ناخذ به شي واحد. ها مشى مع واحد اللي ما غادخل ومشى ورجعين شي عند والديك يصرفوا عليك، وكتولي مطلقه ما يبقى حد يشوفك، كتولي كالنظره ديال اخر شي من الدار غدا للخدمة، كتولي واحد تشوفها خايبة فيك انت كمطلقه، انت ما خارجاش تخدمي، لا شرفات فيك فوتي، اذا خرجت ديري شي حاجة. وصلتي معنا للطلاق كاع، حنا باقي ما درنا والو، وصلتي معنا للطلاق ومشيتي. كنشرح للفقيه واش اش تيقول. انت خفتي لا تولي مطلقه. ومثلا ما لقيتش ديك الحياة اللي انا باغاها. انا نضمن لك من دابا ما كاينش هاد الراجل اللي ويلي غيدوز معاك. علاش غتضمن لي؟ واش انت اللي غتعيش فيها في بلاصتي؟ لا. انا غنعيش فيها. ماشي قلت لك غنضمن لك، انا قلت لك ضامن ليك من هنا ما كاينش شي راجل فوق الكره الارضية غيفوت معاك سيمانه انت. سيمانه بزاف افقي، سيمانه بزاف. علاش ربي مالي؟ راه كيما عندي سلبيات راه كاينين ايجابيات. لا، حيت فيك الطلبات بزاف وفيك فيك التشراط بزاف، خصك تحيدي المراة اللي باغا تتزوج. يا الله، هادشي غير انا ما تشرطتش. شوف. مزيان هو دار الطلب، مزيان. المراة اللي باغا تتزوج عندوش الطلبات خصها الاولين. تنازل على شي امور، ضروري تنازل على شي امور الا بغيت شنو؟ كل شيء. نتنازل نعيش في الفقر؟ ما فين قالش هو الفقر؟ لا، هو ما قالش كتعيشي في الفقر. ما تقوليش ما لا يقوله، اسمعي ليا، ما تقوليش شي حاجة ما قالها شيء. ايوا بلاتي، علاش ما غيكملش معايا سيمانه؟ بلاتي، علاش هذا اللي غيتزوج ما غيكملش معايا سيمانه؟ دابا لا، فهميني، دابا هو قال لك انا ما خصني خير، عنده دارو، خير رزقه ما خطاش، وليداتو غيعيشهم بخير. انت فاش ضرك هادشي؟ اش من فقر؟ انت بغيتي تولدي الفقر بزز. حسيت بيه في الكذوبه الفقيه. شوف، lavage ما دايرش بحال البراك، راه ما كاينش lavage داير بحال البراك، راه ما كاينش lavage فيه. اجي نقول لك، اجي نقول لك. راه كنتي انت عقب كنتي عقب كتفكر. عقب هبطي من السطوان ورينا ال lavage من تحت. عقبي هبطي. نشوفوا. عقبي هبطي من السطوان. الا صبرتي واحد شوية نوريه. لا، حيدي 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 من الحشايه. الفقيه، ولا الا مثلا الا هبط طلعني. لا، ما غنطلع. شوف بلاتي، انت دابا انا درت لك abonné. لا، ما شحال فيه في ال charge؟ في واحد. حيدي التليفون، حيدي الحشايه. في واحد. انت بصح انت جالس حاشي لي تما وتقول لي في واحد. والله الا في واحد، ها ما دير لي screen، شوف. ها. انت كيفاش غنصيفطك؟ كيفاش غنصيفطك تصور الفقيه؟ بلاتي غتورك على ديك الخضرة. بلاتي، شوف شوف شوف، صافي صافي، غنخليها. انت تليفونك مخاوم ال charge اصاحبي. واش اش اصاحبي؟ غنديرو دابا؟ نشوفو مستقبلنا. بلاتي، ولا واش دابا انت من الصباح وانت دايرو في ال charge ولا يلا درتي؟ لا، ما ديروش ال charge، يلا درتو مني هضرت معاك. يلا حشيتي؟ اه. واخا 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 واخا. دابا شوف، دابا انت عندك lavage ديالك، ياك؟ اه، الحمد لله. ايوا خاصك اخويا باش المراة تبقى مرتاح. دابا هي شنو الواقع ليها؟ هي محقه، هي راه كتبقى مراة وتتخاف على المستقبل ديالها. هي حاجة وحده اللي غديرها هو غتهبطي مع السطوان وغتعاقبي تورينا lavage نشوفوه ضروري. عاقبي هبطي من السطوان وورينا ال lavage نشوفوه. باش نتاكدوا بلي هذاك lavage ماشي براكه ديال شي قش ولا ديال شي حاجة. غير هو خل بلاتي، شحال طلع دابا التليفون؟ شحال طلع؟ جوج جوج. جوج جوج، يهبطك لتحت. ولا تطلع هذيك أربعة كاع ونهبط. بلاتي، خليه يطلع واحد 2 سنتيم، بلاتي، واخا. ويلي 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 ويلي. فقي بعقلك الفقيه، حشومه كاع، حشومه. لا، هو هضر على حشومة. سميتو، هضر على بعقلنا. ال charge، هضر ال charge. اش سيري تقولي تيا؟ قول لي اخويا، انت يا ناوي الحلال ان شاء الله، ناوي المعقول. وراكم ما كنتش ناوي المعقول. دابا من السن راه يبين لك الفقيه. اه. من السن راه يبين لك واش ناوي المعقول ولا لا. ايوا إذا شوف. راه كتقول كاين السن ديالكم، انا واش معقول واخا. وهي كتقول لك بغيت واحد 24 ولا شنو، غيطلع معك واحد 24 ما بغيش يتزوج، دابا غيطلع. ها انت شوف، عقبي حيدي الحشايه وهبطي لتحت، نشوف سميتو داك، نشوفوا ال lavage. حيدي الحشايه وهبطي في السطوان، نعقبوا نشوفوا ال lavage يبان لينا بعدا باش نرتاحوا، باش قلبنا يرتاح. بلا ولكن يطمئن قلبي، ماشي زعما إيه، باش نرتاحوا، باش هاد الانسانة تعرف راسها فين غادا. هي بعد العقلية ديال الزفت راه ما عندها فين غتمشي، غتبقى في دارهم. ولكن عا هو هبط هبط بعدا نشوفوك. كاين lavage، كاين، غير دابا نهبطوا. اهبط اهبط اهبط. بقيت اش من عقلية بزاف، راه اولا كنفكر مستقبلي، اش من يا ما حقك. عقلية. مستقبل. ورك بعدا ضروري. الفقيه. ضروري ورك الطوموبيل تضمني هي ماشي الاولى، ورك زعما. الطوموبيل هي الاولى. اوكي، دابا تخيلني انا بنتك كتعطيني شي واحد ما عنده كيفاش عايشني. دابا انت بنتك تقدر معيشها في الخير، تعطيها لواحد عنده lavage بحال البراكه؟ بنتي زعما الا كانت هكا بحال جنيه نتفك منها. شوف، ها انت شوف، هبط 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 نشوفوا ال lavage، الله يرحمه، هبط. الفقيه، نوريك الطوموبيل بعدا هي الاولى. وريني الطوموبيل، تفضل. وحتى داسيه، حتى طوموبيل كيدويو عليها الناس. داسيه راه عند الاستاذ ديال العربيه، داسيه. داسيا راه دايرة 20 مليون، داسيا دايرة 20 مليون داسيا. داسيه باش شنو هي داسيه صاحبي؟ واش داسيه كيدويو عليها الناس؟ داسيا دايرة 20 مليون nouveau، دايرة 20 مليون داسيا. nouveau ب 20 مليون؟ اه، دايرة nouveau. 20 مليون. صافي صافي. علاش شرا انت قديمة. انت كتركبي على علاش مصدعين راسنا كتركبي على بداسيا. جولف 5؟ واخا بلاتي، انت اللي كتهضري على القاصيه، انت علاش كتركبي؟ جولف. انا خدمة عند الباب الفقيه، ما نديرش نشري شي حاجة نركب عليها. وعندك باش تركبي؟ وراني خدامه، طبيعة الحال عندي باش نركب فلوسي. فاش راني salaire ديالي اللي باش عايشه بيه. فاش خدامه؟ وراه قلت لك شاده la caisse ديال واحد ال restaurant ديال السوشي. شحال كتخلصي؟ وماشي ضروري نقول ال salaire ديالي. شحال غتفوتي؟ ما يفوتوش لك 1500 درهم؟ مالي كنطلبهم، مالي واحد كنسعاهم. 200 درهم ديال ال pourboire. وشحال غيعطيوك كاع؟ شحال؟ 2000 درهم كاع الا ال salaire تهلاو. ديالي الفقيه داك كاع ما إلا نصيرش تهلاو ليا باش نقول لك ال salaire ديالي شحال. كاع إلا تهلاو ال salaire ديالي وكرموك. كنشدو انا ما لا حتى واحد شاده ما la caisse. يعرف la شحال caisse. كنشد. لا شو شاده la caisse ولا الا تهلا في كاع مول المحل وكذا غيعطيك واحد 2500 درهم، ما يفوتش لك. و200 درهم pourboire. انت اسكت انت. بلاتي، انت بلاتي. اسكت. انت دابا كنتي الخدمة، انت كنتي الخدمه، بلاتي. انت خليك منك lavage ديالك والداسيه. بلاتي، كنتي الخدمة ياك، كنتي الخدمة في طاكسي ياك؟ علاش غنمشي طاكسي؟ راه كاينه حدايا. مثلا نعطيك واحد المثال، كنتي الخدمة ولا على كنتي رجليها، على رجليها، على رجليها. لا، مثلا بغيتي تمشي تقضي شي غرض، مثلا كنتي في طاكسي، وهذاك الطاكسي اللي كتركبي فيه شنو هو؟ الطاكسي راه داسيا. هليكوبتر اخويا. شوف، نوض ورينا ال lavage بعدا، الله يرحم والديك، نوض. ما كتخمم. انت دابا نهبط. شحال وصل؟ شحال؟ ثلاثة الفقيه. صافي مخيرة توصلك. لا راه توصلني lavage. هبط بالجري وطلع بالجري، هبط بالجري وطلع بالجري. الفقيه، كاين حدايا واحد المصحف نحلف به. ما كنحلفوش بالمصحف. وعيب ما والله ما كنحلفوش بالمصحف. تقدرش تهبط جوج خطوات لتحت سطوان. هادي ما تستاهلش نهبط على قبالة حتى لتحت وندور نحل lavage. لا. ما هبط. عندكش انا على lavage. قبلي انا، على قبلي انا. ما عندكش lavage. انا اللي بغيتك، هبط. الضو تا هو. دي معاك ال chargeur، دي معاك معاك ال chargeur، la range. وال prise فين نركبو؟ هبط. بقى تهبطنا في هاد. طيب. هبط ورينا ال lavage، هبط. بلاتي. فينك؟ على قبلك، على قبلك الفقيه، على قبلك. على قبلي انا، راني انا طالبك. على قبلك. هاد الدريويش طوموبيل هاي. ضرب عليها بالفلاش، ضرب عليها بالفلاش. فين هي الطوموبيل؟ فين هي الطوموبيل؟ ها الطوموبيل الفقيه. فين هي؟ ندور الكاميرا. فين هذا الطوموبيل؟ شنو الفقيه؟ هذا شنو؟ سير لهي نشوف. محلابه. ولكن انت ما هبطتيش من هنا. ها تا نوري هذيك البراكه اللي قالت لك براكه، ها هي. ناري دار النمرة ديالو، لا غيعيطوا عليكم. ناري يا صاحبي. نعم. تتم تتم نمرتك هذيك، نمرتك كحلتيها. وسير سير دخل lavage حلي نشوف. هذه اللي قالت لك براكه. حلي lava، حلي lava نشوف، حلي عقبي، حلي عقبي، حلي. الفقيه راه خدمة هذه. لا حلي حلي حلي، ماشي زعما حلي نشوفو. راه خدمة هذه، راه خدمة ديال الفقيه. اي على وجهك. عرفنا خدمة، عرفت شنو نقول لك، راه خدمة. عاوتاني نجيبو السير. ما عندكش المفتاح؟ عندي عاوتاني خصني نطلع يعني. سير سير طلع، يلا تهبط شوية العشاء. صافي نبقاو طالعين هابطين. ودابا انت عارف راسك كتهبط، لا، كان خاصك تهبط معاك الساروت. لا الفقيه حاسه به lavage ما ديالو، غير خدام مع مالو. هذا ال lavage ما ديالوش، هذا ما باليش حلو. راه باينة الفقيه والله العظيم، راه اصلا ما خرج، هو اصلا ماشي هذه الدار اللي خرج منها، هو خرج من الدار اللي en face معاه، فهمتي؟ لا لا لا، بلاتي بلاتي، انت دابا بلاتي بلاتي بلاتي، انا نحل. وال lavage اللي ورانا قبيلة فينا هو داك الشيء الخضر، داك القصدير الخضر ماشي هو هذا، داك القصدير الخضر فينا واللي ورانا قبيلة ماشي هو هذا. الا رجعنا للبار ماشي هذا هو اللي ورانا قبيلة. هي هذه ياك. اش كتوريني؟ خويا راه دابا المشكل عندنا بحال حتى شحال حله. فينا ولا lavage؟ ولا بال. صافي مزيان افقي. شحال الضو نشوف lavage؟ شحال الضو؟ مزيان. اطلع المكانة. خدمة ديال فقياس. وانت ما قابلش بيا من قبيلة وداير هادشي كامل باش تورينا lavage. هادي شنو هي؟ لا لا، صافي هذيك l'aspirateur. لا انا بغيتك فهمتي. لا لا. شحال الضو ولا دير فلاش ولا شي. انا بغيت لا لا صافي هي هذيك lavage، راه باين lavage. واقيلا نغسل الطوموبيلات وقيلا. ياك نبدا نغسل في الطوموبيل. lavage غير حالته هكاك داير. باش طيقي. واخا قولي لي دابا هاد السيد بغيتي ولا ما بغيتي؟ ياك وراك lavage. الفقيه ما مقنعانيش بديك العيشة. انت ما مقنعانيش اصلا، قلت في الاول. من حقك، انا احترم رايك. من حقك الفقيه. انا بغيت شي واحد اللي يكون خدام واحد الخصه، واحد ال salaire ديالو الشهر، ويكون يعني مترسم في واحد الخدمة اللي نكون معوله عليه بزاف، ماشي lavage ولا 200 درهم النهار ولا ما بقى اسمح لي نطلع نرد التليفون charge. والله الا حرام عليك انت، اقسم بالله العظيم الدري مسكين. سمح لي يا خويا بزاف، والله سمح لي. ليش؟ سمح لي بزاف، الله يسهل عليك، ما عندك محسن. علاش ما بقيتي؟ علاش درتي لهاد الحال؟ علاش؟ وراه باش نتاكدوا فقي، واخا انا باقي شاكه. راه حل الكراج. وراه واخا حال، راه يقدر يكون خدام غير عند السيد مولاه ومخليه عنده السوارج باش يحل، راه شي حاجة طبيعية هذه، ماشي ضروري يحل راه ديالو. راه ما يمكنش، راه الفقيه انت مول الشي وكتشد 200 درهم النهار، هادشي راه مستحيل، ما كيدخلش العقل. lavage راه فلوس تترعرع، راه ما يمكنش 200 درهم الفقيه. هبط الله ينعل زبور امك.